سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ايه الحلاوة دي والله. يا فرق شاسع والله يا دكتور. فعلا؟ امم في اي وجع؟ مفيش وجع خالص. النفس عامل ايه؟ مفيش وجع حاسس ان انا بتنفس. يعني الاول انا كنت يعني عايز اقول ميت بالحياة زي ما بيقولوا. دلوقتي احسن؟ جدا. خد نفس انا تاني. حسيت بالهواء. في فرق شاسع. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا دكتور. فرق شاسع شاسع يعني. الحمد لله. الحمد لله.